أبها السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأصلي وأسلم على خير خلقك وخاتم رسلك وأكرم أنبيائك وصفوة عبادك نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على طريقه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إن السلام وإن أهداه صاحبه وزاده رونقا منه وتحسينا لم يبلغ العشر من قوم تبلغه أذن الأحبة أفواه المحبين. السلام على أحبتي في هذا الملتقى المبارك ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله عز وجل جميع أوقاتكم بالسرور والسعادة والصحة والعافية والإيمان والعمل الصالح. أخشى أن يدركنا الوقت فسأبدأ موضوع محاضرة هذه الليلة بالتذكير بعنوانها كما أشار إليه أخي فضيلة الدكتور علي، وسمت هذه المحاضرة بدور الأسرة في رعاية الطفولة. وإذا أذن لي الإخوان أن ننتقل إلى الشريحة الأولى من المحاضرة بعد الترحيب بالجميع والتأكيد بالكتابة على دور الأسرة في رعاية الطفولة، اخترت هذا الموضوع لعدة أسباب. السبب الأول إيضاح الدور المهم بل المهم جدا للأسرة في العمل التربوي، إيضاح الدور المهم للأسرة في العمل التربوي. ثانيا أهمية هذه المرحلة، مرحلة الطفولة، أهميتها بين المراحل العمرية في حياة الإنسان. ثالثا الإهمال الخطير الذي يتعرض له الأطفال في بعض الأسر. رابعا وجود البدائل الخطيرة في زمن الإعلام الفضائي المفتوح ووسائل الاتصال الحديثة التي لربما كانت بديلة للأسرة في القيام بدورها. وبعض برامج الإعلام العالمي الفضائي المفتوح لا يؤمن على عقائد الأطفال ولا على قيمهم وأخلاقهم وحياتهم الاجتماعية. خامسا معاناة بقية وسائط التربية الأخرى إذا فشلت الأسرة في القيام بأدوارها. إذا فشلت الأسرة في القيام بدورها ستتعب المدرسة وسيتعب المسجد وستتعب بقية مؤسسات التربية في مجتمعنا. الأسرة إخوتي وأحبتي دورها مهم جدا في رعاية الأطفال، بل إن ذلك من أعظم مهامها، لأن مرحلة الطفولة هي أخطر المراحل العمرية التي يمر بها الإنسان في حياته.
وإذا أهملت الأسرة عرضت أطفالها للمخاطر المختلفة، سواء كانت هذه المخاطر في جانب المعتقد، في جانب القيم، في جانب الأخلاق، في جانب الحياة الاجتماعية، في جانب الحياة النفسية وما إلى ذلك. وإذا لم تقم الأسرة بهذه الأدوار وتركت أطفالها بغير رعاية، فلربما قامت بعض الأطروحات الإعلامية العالمية بغرس قيمها وثقافتها وأخلاقها وأفكارها وتخطيطاتها في نفوس هؤلاء الصغار، فيتشبعون الخطأ من أول الطريق. وهذا ما سيتعب بقية المؤسسات فيما بعد. وسائط التربية الإسلامية، أنا ما أشوف الشاشة أمامي، هي أمامكم، هل الصورة ظاهرة الآن؟ وسائط التربية الإسلامية، أقصد بالوسائط الجهات التي تقوم بالتربية. نتجاوز الحديث عن الأفراد إلى الجهات التي تعنى بتربية الإنسان. هي كثيرة، أولها الأسرة مؤسسة أو وسيط أو جهة تعنى بتربية الأطفال. المدرسة، المسجد، وسائل الإعلام، الأندية، ومنها الأندية الثقافية والأندية الرياضية. الأندية الثقافية من مهامها إيجاد بيئة ثقافية تعنى بالأطفال في برامجها المختلفة. الأندية الرياضية كذلك، سواء كانت تابعة لمؤسساتها المعروفة أو تابعة للمؤسسات التعليمية والتربوية، فإنها تعنى بجانب من بناء شخصية الطفل، وهو الجانب الجسدي. الجمعيات، المؤسسات الدعوية. واليوم نحن في ملتقى دعوي عبر هذه الخيمة المباركة نتدارس بعض القضايا التي تعنى بتربية أطفالنا. مؤسسات الضبط الاجتماعي، ومنها المؤسسات الأمنية. المؤسسات الأمنية تعنى بتربية الإنسان في المجتمع، سواء كان هذا الإنسان صغيرا أو شابا أو كبيرا. كيف المؤسسات الأمنية تعنى بالتربية وضبط السلوك؟ تصوروا أن شابا أقبل على إشارة المرور، قبل أن يصلها بما يقرب من كيلوين كان قد أضمر في نفسه وبرمجها من الداخل على أني سأقطع الإشارة ولن أتوقف. لما أقبل على الإشارة فإذا دباب ودورية وسطحة وباص قبل ساهر. هذه المرحلة التي كانت قبل ساهر. أسألكم الآن، يقطع الإشارة ولا ما يقطعها؟ أجيبوني. ما يقطع الإشارة. لماذا؟ وجدت المؤسسة الأمنية فانضبط السلوك، فأمن الناس على أنفسهم وممتلكاتهم. أنا إذا مررت في الطريق بأطفالي ورأيت الدورية أزرع فيهم هذه القضية. شوفوا يا أولادي، وجدت الدورية عند الإشارة فانضبط الناس، ما قطعوا الإشارة، فأمنا على أنفسنا وعلى ممتلكاتنا. فما أحسن أثر رجال الأمن علينا في حياتنا، جزء من التربية. المؤسسات الأمنية مؤسسات ضبط اجتماعي. الهيئات مؤسسة ضبط اجتماعي، دورها في قضية الضبط،
ولا مانع أن يكون من أدوارها الوقائية بث بعض البرامج التوعوية والتوجيهية لنعالج سلوك الإنسان قبل أن يقع في الخطأ، فإذا وقع في الخطأ وتعدى الحدود كان لا بد من الضبط. هذه هي المؤسسات، الجهات التي تعنى بالتربية. أهم وسيط على الإطلاق من خلال الشريحة التي أمامكم، أهم مؤسسة، أهم جهة تعنى بالتربية هي الأسرة. وإذا قلت الأسرة أقصد المحيط الذي يحيط بالطفل: الأب، الأم، الإخوان الكبار، الأخوات الكبيرات، الأسرة التي يعيش فيها الطفل. أهم الوسائط على الإطلاق هي هذه الأسرة. لماذا؟ تكمن أهمية الأسرة بين وسائط التربية للأمور التالية: أولاً، أثر العامل الوراثي في إنتاجها. الوراثة يا إخواني لها دور في إنتاج طفولة واعية أو خلاف ذلك. العامل الوراثي له أثر على الأطفال، سواء كان هذا في الجوانب المادية أو الجوانب المعنوية. اثنين، الأسرة هي أول بيئة يفتح الطفل قلبه وذهنه عليها. أول ما ينشأ الطفل ينشأ في الأسرة. أول ما يفتح قلبه ويعي ويفتح ذهنه ويفكر يرى أنه يعيش بين هؤلاء، بين الأب وبين الأم وربما عدد من الإخوان والأخوات. بعد ذلك الأسرة هي المحضن الذي يرى الطفل فيه كمال القدوة. الصغير هذا يرى فيك أيها الأب ويرى فيك أيتها الأم أنكما المثال الكامل للقدوة. ما تقولان هو الصواب، وما تفعلان هو الصواب، كيفما تكونان يكون الطفل. أوليس المثل يقول: قل لي من تصاحب أقول لك من أنت؟ فكيف بصحبة الصغير لأبيه وأمه؟ تراها صحبة، أنتم زملاء في البيت، يلتقط منك ما تقول. وسأشير إلى بعض هذه الجوانب بعد قليل إذا جاء مكانها. في الأسرة تبرز النزعة العاطفية للطفل تجاه أبويه، عنده عاطفة جياشة تجاه أبيه وتجاه أمه. هذه العاطفة تجعل الأب مثالا لا يكاد يخطئ، وتجعل الأم مثالا لا تكاد تخطئ أمام الصغير. كثرة المخالطة، مخالطة الصغار لآبائهم وأمهاتهم ولإخوانهم وأخواتهم ولأجدادهم وجداتهم إذا كانوا ضمن محيط الأسرة، كثرة المخالطة تكسب الطفل القيم والسلوك، يتعلم منك شئت أم أبيت، سواء كنت تقرأ أو تكتب أو لم تكن. الصغير لا يفرق بين الذي يقرأ ويكتب والذي لا يقرأ ولا يكتب. وأخيرا، السمات الأساسية للطفل تتشكل في هذه البيئة الأسرية. لماذا؟ لأنها تتشكل في المراحل الأولى من عمر الطفل، والمراحل الأولى من عمر الطفل يقضيها في أسرته مع أهله في البيت. من هنا كانت الأسرة هي أهم الوسائط على الإطلاق. وخليني أضيف نقطة سادسة جاءت في ذهني الآن وقد سبق أن قلتها في أول الكلام: على قدر نجاح الأسرة في تربيتها وإنتاجها على قدر ما تنجح بقية المؤسسات. يذهب بعد ذلك للمدرسة فتكمل المدرسة البناء. لكن إذا جاء الطفل وهو يحمل من الأسرة سلوكيات سيئة ستعاني المدرسة معاناة شديدة في تربية هذا الصغير. الأسرة تقوم بعدد من الأدوار، من أهمها رعاية الطفولة.
المدرسة تقوم بعدد من الأدوار، من أهمها كما قلت من قبل رعاية الطفولة. الطفولة في التقسيم العام للمختصين في الدراسات النفسية والتربوية تنقسم إلى مرحلتين: طفولة مبكرة وطفولة متأخرة. اختلفوا اختلافا كبيرا متى تبدأ الطفولة المبكرة ومتى تنتهي، ومتى تبدأ الطفولة المتأخرة ومتى تنتهي، لكنها تكاد تكون في المجمل الطفولة المبكرة منذ الولادة إلى سن 6، بعضهم يقول إلى 5، وبعضهم يقول إلى 7. أخذت المتوسط إلى 6. الطفولة المتأخرة من سن 7 إلى سن 12، بعضهم يقول لا إلى 11، وبعضهم يقول إلى 10، ويترك ما بعد ذلك لمرحلة التمييز من 11 إلى 13، من 11 إلى 13. هي قضايا نسبية عند المختصين، لكن على جهة الإجمال من الولادة إلى سن 6 هذه الطفولة المبكرة، ومن 6 إلى ما يقرب من 10 11 12 هذه طفولة متأخرة. فمتى تبدأ الأسرة في رعاية الطفل؟ سألت بعض الناس فقال منذ أن يبلغ الطفل 7 سنوات نبدأ في تربيته. ايش رأيكم؟ خطأ قاتل، ثقافة قاصرة، رؤية متأخرة. وسألت آخر قال لا، أنا أرى منذ أن يصل الطفل إلى 3 سنوات، بعضهم قال 2 سنين، بعضهم قال منذ الولادة. والصواب شوفوا معي الشريحة، متى؟ قبل الزواج. قبل الزواج، قبل أن تفكر في الزواج تذكر أولادك، تبدأ تربيتك لهم وعنايتك بهم منذ أن تفكر في الزواج. من أختار أما ترعى هؤلاء الأطفال؟ يصاحبونها، يرضعون لبنها، العامل الوراثي يؤثر فيهم. هذا من جانب الزوج. من جانب الزوجة إذا فكرت في الزواج بدأت رعايتها لأولادها. من يكون أبا لأولادي؟ العامل الوراثي يؤثر. أجل يحسن بي أن أحسن الاختيار. العامل الوراثي يؤثر في الجانب المادي الصحي الجسدي للإنسان، والعامل النفسي والجانب النفسي. منذ أن يفكر الزوجان في الزواج بدأت رعاية الأطفال. جاء رجل إلى أحد إخوانه من السلف فقال: أبشرك البارحة رزقت بمولود، ما هي نصيحتك لي في تربيته؟ قال: أوه جاء. قال: إيه؟ قال: والله فات القطار، مفروض استشرتني قبل ما تتزوج. هب أنك اخترت له أما لا تخاف الله، وهو يعيش في حضنها ويرضع من لبنها ويرى قولها، يسمع قولها ويرى عملها، ماذا أفعل لك؟ لا سيما في هذه المرحلة الخطيرة الحرجة من حياة الإنسان، وهي مرحلة الطفولة المبكرة. شوفوا يا إخواني، علشان تطالعوا لي الآن الشاشة ما فيها شيء. إذا أراد الإنسان منا أن يبني عمارة ماذا يفعل؟ أول ما تأتي الفكرة في ذهنه يذهب إلى المكاتب الهندسية، صح ولا لا؟ ويخطط للعمارة. يقول له المهندس ماذا تريد؟ دور، دورين، 3، 10، دور واحد، فيلا متعددة الغرف، ماذا تريد؟ قال: والله أريد عمارة 2 وملحق. يبدأ المهندس يخطط تخطيط دقيق وفق ما يريد هذا، تخطيط هندسي دقيق. يقول: شوف، القواعد يجب أن يكون عددها كذا، طولها كذا، عرضها كذا، عمقها كذا، حديد القواعد كذا،
حديد الأعمدة كذا، حديد السقف كذا، ونبدأ صنعة هندسية منذ أن نبدأ إلى أن ننتهي. حتى إذا جئنا للدورة الكهربائية في البيت انتبه، المكيفات أسلاكها كذا ملي، الكشافات كذا ملي، صنعة هندسية دقيقة منذ أن نبدأ إلى أن ننتهي، علشان عمارة دورين وملحق. أجل أكبر مشروع نبنيه في حياتنا هو بيت الزوجية، من أجل أن يحسن هذا البيت تربية الأطفال، فنخرج إنتاجا مباركا. الواحد منا إذا كان عنده مزرعة وفيها تين ولا رمان يسعد أن ينزل إلى السوق تين مميز ورمان مميز من مزرعة فلان، يفرح بهذا الإنتاج. أين الفرح؟ أين الفرح الذي يسكن في قلوبنا عندما ننتج أطفالا مميزين في عقائدهم وأخلاقهم، في آدابهم، في عقولهم، في ثقافتهم، في تحصيلهم الدراسي، في حياتهم الاجتماعية؟ أين فرحنا بذلك؟ شوفوا يا إخواني ماذا يفعل الذين يؤسسون العمائر. تأملوا معي، هذا واحد يبغى يبني عمارة، تشوفون الصورة طلعت الشاشة، جاءت هذا واحد يريد أن يؤسس بيتا. انظروا ماذا يفعل، ذهب إلى المهندسين وخطط للعمارة، وبعدين جاء المقاول وجاب الأبوكلين وبدأ الحفر تأسيس. لماذا لا نبني العمارة على سطح الأرض؟ لا بد أن نغوص في الأعماق على صنعة هندسية. ثم إيش تشوفون الآن أمامكم؟ اللي على اليسار، إيش هو اللي على اليسار؟ مخطط. شفت على اليسار مخطط. العامل هذا، الماهر هذا، الباني هذا، عندما جاء يشتغل لا بد أن يكون المخطط أمام عينه، يلتفت وينفذ، يلتفت وينفذ. المهندس سيتابعه بعد ذلك. إذا لم تؤدي هذه الأدوار كما رسم لها وإلا فسنحاسبك. أقول يا إخواني، مهندس عامل بمثل هذه الصورة يفعل هذا. أجل أين الأب في البيت؟ نحن نريد أن ننظر في التخطيط الهندسي وننفذ في رعاية أولادنا، في بناء أطفالنا. هذا التخطيط الهندسي، وأتنزل في العبارة، هذا التوجيه، هذا الدليل الذي ننظر فيه ونربي هو كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم وتراث أمتنا الزاخر، تراث أمتنا العظيم الذي لا يدانيه تراث. نقرأ كما يفعل المهندس، يقرأ المخطط وينفذ. نحن دورنا كآباء وأمهات في الأسرة، إخوان كبار، أخوات كبار، أن نقرأ وأن ننفذ رحمة بهؤلاء الصغار. نريد أن نخرج إخراجا مباركا، ننتج إنتاجا مبدعا. إذا لم نفعل هذا فأين سيكون الإنتاج ومتى؟ تابعوا العمارة في الشاشة. هذه رسالة للأخ المخرج، يعني ردنا للشاشة. تابعوا العمارة، جاءت فرشة الحديد. لاحظ، شوفون الحديد ما هو سوا، صح؟ في مقاسات أكبر من مقاسات، صنعة هندسية. هذه المربعات وهذه المستطيلات صنعة هندسية حتى لا يسقط البناء أو يتصدع. لاحظوا، بدأنا ننصب الأعمدة، بدأنا في السقف. هذا السقف يعني أوشك أن يغطى، جاء حديد السقف، يعني تم السقف، تمت الأعمدة، أعطيت صورة من جانب البناء. هذه الأعمدة من الداخل، هذه العمارة من الداخل. في نهاية المطاف شوف لما أحسنت الصنعة الهندسية يأتي بعد ذلك التشطيب وفق صنعة هندسية، حتى ألوان العمارة من برا من الخارج ينسقها لك المختصون.
ديكورات البيت من الداخل ينسقها لك المختصون. شوف العمارة في نهاية المطاف من الخارج كيف صارت على صنعة، نسأل الله وإياكم من فضله. والذي نفسي بيده لموضع سوط أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليها. ما هو خير من هذا القصر؟ خير موضع العصا، لو كان معي عصا الآن وحطيتها هنا، رميتها هنا ثم رفعناها، موضع هذا العصا مكان العصا بس في الجنة خير من الدنيا وما عليها. فما بالك إذا سمعت أن آخر أهل الجنة دخولا، آخر واحد يدخل الجنة يعطى 10 أضعاف ملك الدنيا. ما هو موضع صوت خير من الدنيا وما عليها؟ في نهاية المطاف أصبح البيت القصر كهذه الصورة، وهذا منظره من الداخل، تخطيط هندسي حتى يسر به أهل البيت، وهذا من الجهة المقابلة المطلة على الحدائق، صنعة هندسية دقيقة منذ أن نبدأ إلى أن ننتهي حتى نخرج بيتا نسعد به. سؤالي يا إخواني، سؤالي: أين رعايتنا بأولادنا منذ أن نفكر في الزواج إلى ما لا نهاية، حتى نطمئن إلى إنتاج أسري نسعد إذا خرجوا إلى الناس، نسعد إذا وصلوا إلى المدرسة، هؤلاء تربية الأسرة الفلانية. ما هي خطوات الرعاية؟ خطوات الهندسة العلمية لبناء الطفولة، لبناء الأطفال. أول خطوة من هذه الخطوات حسن اختيار الأم والأب. أول خطوة تعنى فيها بأولادك أن يحسن الأب اختيار الأم، وأن تحسن الأم اختيار الأب. على أي مواصفات؟ وفق صنعة علمية هندسية أوحاها الله في كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم، وهي بين أيدينا اليوم في زمن العلم والثقافة والمعرفة. ولهذا قال نبينا صلى الله عليه وسلم للرجل إذا أراد أن يعنى بأولاده قال: فاظفر بذات الدين. تنكح المرأة ل4: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات المال تربت يداك. كذا؟ هل هذا هو منطق بعض الناس اليوم؟ هو منطق بعض الناس يدور لصاحبة الرصيد ولا الموظفة، أول ما يسأل: هي موظفة؟ لا يا أخي، أول سؤال: حدثوني عن قيمها، عن دينها، عن حجابها، عن حيائها. هذا رقم 1. بعدين ما في مانع اسأل عن المال، ما في مانع اسأل عن الرصيد، ما عندنا مشكلة. لكن الإشكالية أن بعض الناس اليوم منطقه أول ما يبحث عن المدرسة بغض النظر عن قيمها وأخلاقها، وهذا إشكال. إذن نحن نضع القاعدة في غير مكانها. المهندس، وسامحوني أتنزل في العبارة، نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: فاظفر بذات الدين. هو منطقه يقول: اظفر بذات المال تربت يداك، أو اظفر بذات الجمال، اظفر بذات الحسب. هل معنى هذا أني أقول لا قيمة للمال ولا للجمال ولا للحسب؟ لا. إذا يسر الله لك في امرأتك أنها دينة وجميلة وحسيبة وذات مال، فهذه نعمة ساقها الله لك في الحياة الدنيا. لكن أحيانا قد لا تجتمع الأربعة. فاظفر بذات الدين. واحد من الشباب يقول: يوم كنت أسمع ذات الدين كنت الحقيقة أخاف. يقول: ظننت أني من يوم تدخل علي تلك الليلة لحيتها إلى منتصف صدرها. يوم أسمع ذات الدين ذات الدين ذات الدين. لا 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 يا أخي، من غرس هذا المعنى الخاطئ في ذهنك؟ ذات الدين بعد أدائها للواجبات وتركها للمحرمات أعظم ما تقوم به أن تكون امرأة راقية في أخلاقها معك، رائعة، ضحاكة، بسامة، لطيفة، صابرة، معينة. إذا دخلت إلى بيتها أنستك هموم الدنيا.
عندها من القيم والأخلاق بعد أن تؤدي الواجبات وتترك المحرمات. ذكرت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم وذكر من عبادتها وصلاحها: يا رسول الله تقوم الليل وتصوم النهار وعندها من أفعال الخير ما لا يوصف، لكنها سيئة الخلق، تؤذي جيرانها، تؤذي البعيدين، خلك من زوجها وهو أولى الناس بالحقوق، لا تؤذي جيرانها. فماذا قال عنها صلى الله عليه وسلم وهي صوامة قوامة؟ قال: لا خير فيها، هي في النار. لأن الناس يظنون أن الدين هو أن تكثر الصلاة وتكثر الصيام ثم تسيء التعامل وتضيع الحقوق مع القريب والبعيد. لا، إقامة الشعائر وإقامة القيم والأخلاق والأدب في التعامل مع الناس. فاظفر بذات الدين تربت يداك. إذا دخل عليها زوجها فإذا بيتها جنة، في نظافته، في راحته، في هيئتها، في لبس أولادها، في أدب حديثها معه، في إقامة حقوق أهله، في صبرها، في تحملها. إذا جاء وهو يحمل من الهموم نفست عنه، وجد في بيتها من السعادة ما لا يوصف. هذه هي ذات الدين التي تنتج لنا أطفالا مميزين، والأسر مطالة بأن تخرج لنا هذا النموذج في بناتها. وفي جانب الرجال يقول صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه، يا أولياء أمور البنات، إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه. فإذا الدين والخلق قاسم مشترك بين الزوج وبين الزوجة فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. هذه هي صاحبة الدين، وهذا هو صاحب الدين. من أجمل ما قيل في المرأة، اسمعوا ماذا قال الخوارزمي عالم الرياضيات. اسمعوا ماذا قال عن المرأة. قال: إذا كانت المرأة ذات دين فهي واحد صحيح، تساوي رقم واحد، تساوي رقم واحد. إذا كانت ذات دين فهي رقم واحد. وإذا كانت المرأة ذات مال أيضا، إيش أيضا؟ مع الدين، دينة ومعها مال، فأضف إلى الواحد صفرا، تصير كم؟ 10. فإذا كانت المرأة ذات جمال أيضا، مع الدين والمال، فأضف صفرا آخر، تصير كم؟ 100. 1 زودنا صفر صارت 10، زودنا صفر صارت 100. فإذا كانت المرأة ذات حسب أيضا فأضف صفرا آخر، تصير كم؟ 1000. المرأة 1000 هي التي تجتمع فيها الخصال الأربع: المال والجمال والحسب والدين. هذه المرأة 1000، وهذه المواصفات الكاملة. بهذه الصورة 1000. تنكح المرأة ل4: لدينها، طبعا بدأت من الأخير ولا الحديث بدأ من الأول؟ بدأت من الأخير. لدينها عشان أحطها تحت رقم 1. الآن الدين أمامكم تحت رقم 1، وهذا المال صار 10، وهذا الجمال صار 100، صار الرقم 100، وهذا الحسب صار 1000. هذه المرأة 1000. فإذا ذهب الدين، شفتوا ايش اللي صار؟ ذهب الواحد. الدين ما هو الآن تحته 1 فوق 1، ذهب الواحد من الأرقام. كم بقي؟ أصفار لا قيمة لها. المال والجمال والحسب بلا دين أصفار على الشمال لا قيمة له. أما إذا وجد الدين فنحن أمام المرأة 1000. أحيانا قد لا تكون المرأة بارعة الجمال، متوسطة الجمال، لكنها ذات دين، هي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحيانا ليست صاحبة مال،
هي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندما أراد الله لك أن تبني بيتك أعطاك المال مباح، الجمال مباح، الحسب مباح، وركز لك على الدين. قال فاظفر بذات الدين تربت يداك ولو كان المال قليلا والجمال يسيرا والحسب غير متوفر. إذا ذهب الدين اللي هو رقم 1 فما بقي عندنا أصفار لا قيمة لها. الله يقول عن المشركين ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا أمة، اسمعوني يا إخواني، ولا أمة مؤمنة، أمة يا جماعة، ما هي حرة، أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ليش يا رب؟ أولئك يدعون إلى النار. هذا الطويل العريض الأشقر، هذه الشقراء الجميلة، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. هذه صورة يا إخواني أريد منكم مقارنة، تأملوها، تتكلم عن الدين وعن القيم وعن الأخلاق. اللي أمامكم إيش؟ الصورة اللي أمامكم إيش؟ حلاوة مصاص، شوفونها، حلاوة مصاص. الأولى مكشوفة سقط غطاؤها. ما الذي حصل؟ ما أدري عاد الصورة واضحة ولا لا، أنتم اللي تحكمون. ما هي واضحة؟ ما في صورة؟ لا أنا ما سويت شيء، التحكم من الخارج اشتغلت. المخرج لا تغفل ونخوك، خلك معنا أولا بأول حفظك الله. تأملوا رعاكم الله. الصورة اللي أمامكم الآن حلاوة مصاص، اللي على اليمين سقط غطاؤها، سقط بيتها. إيش اللي حصل؟ تجمعت عليها الحشرات، الذباب. الآن شوف الذباب اللي على اليسار مصونة محفوظة مغطاة. في واحد حاول يمر من بعيد لكنه تشوفونه، لكنه طار من بعيد وراح، ما يستطيع يقترب. كنا مرة في مخيم، فقلت لواحد من الصغار إيش هذه؟ وريته الصورة، قال هذه حلاوة. قلت له يعني حلاوة مصاص. قال إيه؟ قلت تبغى هذه ولا هذه؟ تبغى اللي على اليمين ولا على الشمال؟ قال لا أبغى اللي على الشمال، اللي على شمال الشاشة. قلت له لا خذ هذه. قال يع. ليش؟ الفطرة عند الصغير وعند الكبير تستقبح مثل هذا المنظر. إذا وقع الذباب على طعام رفعت يدي ونفسي تشتهيه، وتجتنب الأسود ورود ماء إذا كنا الكلاب ولغن فيه. فطرة الحر الكريم تأبى أن يقترن بامرأة سافرة متبرجة تنشر الفتنة قد ضيعت قيمها وأخلاقها. هذه مثل الحلاوة هذه اللي أمامكم الآن المكشوفة والمغطاة، هذه هي المرأة السافرة الناشرة للفتنة والمرأة المحجبة التي والحجاب منظومة من القيم والأخلاق، ليس العباءة فقط. لو لبست عباءة من أخمص قدميها إلى مشاش رأسها وما خرج منها ظفر، لكن طيبها الفواح ينتشر في الأرض، وغنجها في مشيتها وضحكها مع البائع وتباسطها مع الناس، هذه ليست محجبة ولو كانت مغطاة من أخمص قدميها إلى مشاش رأسها. الحجاب مجموعة من القيم يجب أن تتمثلها المرأة المسلم. أقول الحلاوة المكشوفة مثل المرأة السافرة المتبرجة التي تنشر الفتنة في الأرض، وهذه المغطاة هي المرأة التي تقر في بيتها، وإذا خرجت متحجبة متسترة تطلب رضا الله وتصرف عنها عيون الناس. معليش سامحوني، شوفوا هذا المنظر. الصورة طالعة، الشاشة طالعة أمامكم.
هذه امرأة تسأل بنتها تقول وش قاعدة تسوين يا بنيتي؟ البنت الآن جالسة على الكمبيوتر وفاتحة على مواقع الدردشة والمحادثات ولا على مواقع التواصل الاجتماعي، فتقول لأمها تقول يعني اسكتي، كاميرا الكمبيوتر، طبعا الكمبيوتر فيه كاميرا تشوفه فوق في الرأس، كاميرا الكمبيوتر قاعدة تنقل صورة بنتك الملاك لعيون ربعي في الماسنجر، هذه التي ستنتج لنا أطفالا في المستقبل، هذه التي ستبني لنا قيما وأخلاقا في نفوس أولادنا. هذه البنت غفلت عن مثل هذه الغاية وذاك الهدف وذاك المستقبل، فإذا هي تعرض نفسها وكرامتها ومروءتها وحياءها وسترها وعفافها، تعرضها أمام، كما يقول العوام، أمام اللي يسوى واللي ما يسوى. لا أظن اللي يسوى ما يمكن أن يأتي إلى مثل هذه المواطن، أمام اللي ما يسوى. إخواني، هي تلك الخطوة الأولى، اختيار صاحبة الدين حتى تنتج لنا، واختيار صاحب الدين حتى ينتج لنا. الخطوة الثانية سأستعجل فيها، صلاح البيت. لا بد أن يكون البيت صالحا، الله يريد منك ذلك، لا بد أن يكون البيت صالحا، وأثر هذا الصلاح على الذرية. قال الله تعالى: ذرية بعضها من بعض، يقول الأولاد من الآباء. لما ذكر الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وذكر ذرياتهم قال ذرية بعضها من بعض، هؤلاء الأولاد من أولئك الآباء والأمهات، ذرية بعضها من بعض. وقال في سورة الكهف: وكان أبوهما صالحا. وقال: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. قال ابن المسيب، سعيد بن المسيب عليه رحمة الله، لولده وهو من كبار التابعين: والله إني لأستكثر الصلاة من أجلك. يقول إذا تذكرتك يا ولدي أزيد في صلاتي، لعل الله أن يبارك فيك بسبب هذا الخير الذي أتقرب به إلى الله عز وجل. وقال ابن عباس: يرفع الله درجة ذرية المؤمن في الجنة وإن كانوا دونه في العمل بصلاحه. صلاح البيت من خلال العبادة، لا بد أن تقوم في البيت. من خلال الثقافة، املأوا بيوتكم أيها الإخوة ثقافة. هذه دعوة لنفسي ودعوة لإخواني، لنملأ بيوتنا ثقافة منتجة في أمور ديننا وفي أمور دنيانا من خلال البيئة التي يعيشها الأب والأم. هل تصدقون يا إخواني أن البيئة الثقافية كما تقول بعض الدراسات التجريبية في العلوم الإنسانية أن ثقافة الأم تؤثر على الجنين في البطن؟ تدرون ما الذي حصل؟ أحد مراكز البحث العلمي أجرى تجربة، جاء بمجموعة من الحوامل وقسمهم إلى فريقين، فريق ألف وفريق باء، حوامل كلهن حوامل، نساء حوامل، قسمهن إلى نصفين، فريق ألف وفريق باء. طيب نقف عند فريق الحوامل للأذان ثم نستكمل إن شاء الله. وبارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة رضيت بالله ربا وبسنة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلاح البيت وأثره على الذرية، صلاح الأب، صلاح الأم، صلاح الإخوة الكبار، الأخوات الكبيرات، صلاح الجد، صلاح الجدة، يؤثر على الأولاد في البيت، لأن الصلاح بركة تنشر في البيت فتعم الأطفال، إضافة إلى أن هؤلاء الأطفال يعيشون هذه البيئة فيلتقطون ما يدور فيها من قول أو فعل ويؤثر في نفوسهم تأثيرا بليغا وإن لم تشعر أنت أيها الأب أو أيها الأم. صلاح البيت من خلال العبادة، ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا. يقول أظهر فيها شعائر العبادة ومنها الصلاة حتى يراك الصغير. ولهذا من السنة أن تصلي النافلة في البيت والفرض في المسجد. النافلة في البيت للرجل من الأفضل من السنة. ليش؟
حتى يراك الصغير، فتؤثر هذه الرؤى في ذهنه. صلاح البيت يؤثر على الأولاد. ثقافة الأب والأم، الثقافة التي يعني تكون في البيت، الوسائل الموجودة في البيت التي تنشر الثقافة تؤثر في الأولاد، وعلى قدر جودتها على قدر جودة ثقافة الصغار. شوفوا يا إخواني، فريق ألف في الحوامل وفريق باء. فريق ألف من الحوامل وهم بالمئات عيشنا في بيئات ثقافية. الأم ما تسمع إلا طرح علمي، مصطلحات علمية، نقاش علمي، حوار، مناظرات، محاضرات متخصصة، جو علمي. وفريق باء من النساء عيشنا في بيئات عامية مثل بعض بيوت المتعلمين، والله المستعان، مدرس ومدرسة، لكن تعال ترى السلوك في البيت، سلوك العوام. هؤلاء النساء عيشنا في بيئات عامية، واستمر هذا الحال لمدة 9 أشهر. ماذا يريد الفريق أن يفعل؟ الفريق الباحث ماذا يريد أن يفعل؟ عليكم السلام. يريد أن يرى هل الثقافة التي عاش فيها الفريق ألف من النساء من الأمهات، هل ثقافتهن تؤثر على الأولاد وهن في البطون في فترة الحمل؟ وهل البيئة العامية التي عاشتها النساء تؤثر كذلك على الأولاد، على الأجنة في البطون؟ عندما ولدت النساء في فريق ألف وفريق باء، بدأ الفريق يتابع حركات الأطفال، أطفال الفريق ألف وأطفال الفريق باء. فإذا فريق ألف عندهم من الحركات ما ليس عند فريق باء على جهة العموم. هذه دراسات إنسانية فيها احتماليات كبيرة، لكن على جهة العموم فريق ألف مختلف عن فريق باء. عندما بدأ الصغير ينطق الحرف، فإذا فريق ألف أسرع في النطق من فريق باء. عندما بدأ تركيب الكلمة، فإذا فريق ألف أسرع في تكوين الكلمة من فريق باء. عندما جاء تكوين العبارة الجملة، فريق ألف أسرع. تابعوهم حتى دخلوا المدرسة، ولما دخلوا المدرسة أيهما أحسن تحصيلا، فريق ألف أم فريق باء؟ في الجملة كان فريق ألف أسرع تحصيلا وأقدر تحصيلا من فريق باء. فإذا هم يخرجون دراسات في العلوم الإنسانية تقول بأن ثقافة الأم لها أثر على الطفل حتى وهو في بطن أمه، فكيف إذا خرج؟ فلنجعل هذه إذا كانت ثقافة بشر، الدراسة أجريت في مجتمعات غير مسلمة، إذا كان ثقافة البشر تؤثر، فكيف إذا عاش الأب والأم ثقافة إسلامية في البيت وطرح تربوي عميق على أصول علمية هندسية بوحي أنزله الله على نبيه صلى الله عليه وسلم؟ كيف تتصورون أن تكون عقول أبنائنا وبناتنا؟ النظام، كيف نعود أولادنا في البيت النظام؟ إذا لم يكن الأب قدوة لأولاده في نظام البيت، فماذا تريد من الأطفال أن ينتجوا؟ التربية من خلال التوجيه، من خلال البذل، حتى على السفرة، ونحن على السفرة يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. بعض الأمهات يظهر أثر تربيتها إذا رأينا ولدها يجلس على السفرة، إذا رأينا ولدها يجلس على السفرة، فإذا أنت ترى فيه أدب أمه وأدب أبيه. وأحيانا ترى التوجيه الخاطئ القاصر للأسرة في سلوك أولادها على السفرة أو في الشارع أو في المجلس أو في المدرسة أو في السماء أو في الأرض. هي بيئة، صحيح الأطفال يخطئون، لكن تظل الأخطاء نادرة إذا عاش الأطفال في بيئة مميزة مباركة. أحيانا قد تتعب أنت في تربية أولادك، لكن قد تتفاجأ أنهم احتكوا بأناس كلامهم فيه إشكال، سلوكياتهم فيها إشكال، فيتعلم أولادك منهم. أحيانا تحتك أناس
فيتأثر الأطفال بهم، والطفل يطبع على ما يسمع. يعني أذكر مرة من المرات، سامحوني على الكلمة لكنها حصلت معي، مرة من المرات كان لابد، يعني كان هناك احتكاك ببيئة أخرى، وكانت البيئة فيها خلل تربوي. الأسرة لم تعتني بأولادها، تعتني بالبيت وبالمؤسسة أكثر من عنايتها بالأولاد. فلما عدنا إلى مكة، ابني عبد الله هو الآن في سادسة ابتدائي، في تلك الفترة كان بين الثالثة والرابعة، بين 3 و4 سنوات. قال له بابا ممكن أقول لك شيء؟ قلت تفضل حبيبي. قال الله يلعنك يا بابا. من أين أتى بها؟ من البيئة التي انتشر فيها اللعن حتى انطبع عليها الصغر. ما الحل؟ نحتاج إلى معالجة مثل هذا. وجلسنا أشهر يعلم الله نحاول أن نرسل كلمات، لأن الكوب الآن فيه لعنة ألقاها هذا الصغير، قلب الصغير مثل هذا الكأس، وجاء على لسانه هذا اللعن. ما الحل؟ نصب من الكلمات الطيبة إلين يخرج بإذن الله اللعن ويفيض ويذهب. وفعلا بعد فترة ذهب. وإذا وقع الخطأ كما يقول بعض المختصين، يقول نحتاج كل يوم إلى ساعة نمسح مثل مساحة السيارة قلب الطفل مثل الزجاجة، ومن خلال ما يسمع، من خلال ما يحتك به في المجتمع يلتقط سلوكيات. نحتاج نمسح ذات اليمين وذات الشمال ما يعلق بذهنه وبلسانه من هذه الإشكالات التي يلتقطها من المجتمع الذي يعيش فيه، سواء كان مجتمع أسري، مجتمع عائلي، مجتمع مدرسي، مجتمع أوسع من ذلك. التربية، النظام، دستور البيت. لماذا نعلق في المدارس لوحات لتوجيه الطلاب ولتذكيرهم ولتعليمهم؟ لماذا تخلو بيوتنا من اللوحات؟ ليش ما أعلق في غرفة نوم الأطفال لوحة وكل فترة عليها توجيه؟ قبل أن يأمن الصغير وهو يقرأ يتعلم القراءة من جهة، يتعلم أن هذا جزء من دستور البيت. يقول أستاذنا الدكتور عبد الكريم البكار من المفترض أن يكون في البيت دستور وتوضع فيه بعض العبارات. ذكر يعني جملة من العبارات لخصتها: أسرتنا أسرة مسلمة تلتزم بتعاليم الإسلام. هذه ثقافة، خلي الأولاد يعيشونها في البيت، خلي الأولاد يسمعونها. أسرتنا أسرة مسلمة تلتزم بتعاليم الإسلام، يراها وهو داخل ويراها وهو خارج. أسرتنا أسرة مسلمة ولا نحب الخلاف، ما نحب المشاكل في البيت. هذه لها أثر، هذه بيئة يعيشها الطفل. أسرتنا أسرة هادئة ولا نؤذي جيراننا، لا نؤذي جيراننا. نرسم هذا الدستور في البيت، نكتبه على لوحة. وإذا أردنا أن نخرج من البيت ولنا جيران، انتبهوا يا أولاد، لا ترفع صوتك حتى وانت نازل الدرج، لا تضرب بقدميك فتؤذي جيراننا. لا، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. ولا نؤذي جيراننا ونخرج بهدوء. مرة، مرتين، 3، 4 سيكبر هذا الصغير وهو يتشرب هذا السلوك ويتشرب هذه القيمة. أسرتنا تحب القرآن والسنة ولهما نصيب وافر في بيتنا. نحن في أسرتنا لا نرضى بغير النجاح والتفوق. اغرس هذه المعاني، اغرس هذه المصطلحات. نحن في أسرتنا نحب الترتيب والنظافة قبل مغادرة المكان. لماذا يا إخواني؟ أبها صيفها جميل، في السودة الغناء، في الفرعاء، في دلغان، في وادي رحب، في أرض ألمع، في تنومة فوق هامات السحب، في أرض شهران العريقة، في رجال الحجر، في وادي طبب. منتزهاتنا ينتشر فيها الناس. لماذا يخرج الناس آخر الليل من المنتزهات وكأن الذين كانوا فيها ما هم أوادم؟ شيء ما أحد يصدق. يا الله، ماذا تفعل؟ أكلت ثم نثرت الأكل ونثرت الأوراق ونثرت العلب ونثرت الكذا، أنت والثاني والأسرة الثالثة والرابعة والخامسة، وإذا الحديقة تتحول أكرمكم الله إلى مزبلة لأننا لم نعش هذه المعاني في بيوتنا فانعكست على حدائقنا. نحن أسرة تحب الترتيب والنظافة.
أول ما أنزل معي كيس، أي كيس يا أولاد، أي ورقة، أي علبة في الكيس، مرة مرتين ثلاث، خرجتين ثلاث أربع، حتى يصبح سلوك للأسرة، ونخرج جيلا جديدا يعنى بمثل هذه القيمة العظيمة. نحن في أسرتنا لا نذكر الآخرين إلا بخير، نرفع هذا الشعار، وإذا جاء طفل لا نذكر الآخرين إلا بخير، مرة مرتين ننتج. لا مكان للألفاظ السيئة في بيتنا، نرددها مرارا، نكتبها، دستور هذا نكتبه في بيتنا، في غرف الأطفال قبل أن يناموا أمام أسرتهم. إذا أخطأ الواحد منا نذكره ليستغفر الله عن خطئه. لنا جلسة عائلية أسبوعية للحوار، نتحاور فيما بيننا ونتناقش في القضايا التي تهم البيت، في القضايا التي تهم الأسرة. هذه صورة فساد البيت وأثره على الأولاد. شوفوا يا إخواني قصة عمر رضي الله عنه وأرضاه، الشاشة معكم. فساد البيت وأثره على الأولاد، قصة عمر رضي الله عنه وأرضاه. أمير المؤمنين عمر جاءه رجل يشكو إليه عقوق ولده، قال يا أمير جئت أشكو إليك ولدي عقني. قال عمر علي به. فلما حضر قال ثكلتك أمك يا عدو نفسه تعق أباك، أما تعلم أن العقوق كبيرة من كبائر الذنوب؟ قال حلمك علي يا أمير المؤمنين. قال ما وراءك؟ اسمعوا أيها الآباء. قال أبي عقني قبل أن أعقه، أنا ثمرة لشجرة في البيت. قال عمر طبعا ليس هذه دعوة لعقوق الوالدين، لا، فقد أغلظ له عمر وأنكر له القول وقال علي به يا عدو نفسه تعق أباك. قال يا أمير المؤمنين اسمع مني. قال نعم. قال أبي عقني قبل أن أعقه. قال كيف؟ قال في ثلاث. قال ما هي؟ اسمعوني رعاكم الله. قال أولا اختار لي أما لا تخاف الله. شفتم الخطوة اللي قلناها، حسن الاختيار. اختار لي أما لا تخاف الله، وأنا ربيب امرأة لا تخاف الله. قال والثانية؟ قال الثانية اختار لي أقبح الأسماء. يقول يوم جاي سميني دور لي أخس اسم ثم سماني به. انتبهوا يا إخواني، من حقوق ولدك عليك أن تحسن تسميته، أن تختار له اسما حسنا. فإذا فرطت يتعلق الولد برقبتك يوم القيامة في شأن الاسم. ابن القيم يقول في زاد المعاد وقلما أبصرت عيناك ذا لقب إلا ومعناه إن فكرت في لقبه. يقول ترى الاسم يؤثر في المسمى، ثم يقول الألفاظ قوالب للمعاني، الألفاظ قوالب للمعاني، والاسم يؤثر في المسمى. وعلى ذلك أدلة شرعية وأحداث تاريخية. في غزوة بدر قتل صناديد قريش، منهم شوفوا الأسماء: الوليد بن المغيرة، شيبة بن ربيعة، عتبة بن ربيعة. وهذا كلام ابن القيم ليس كلامي أنا، والعهدة على ابن القيم عليه رحمة الله شيخ الإسلام. يقول انظروا إلى هؤلاء الثلاثة ثم تأملوا في أسمائهم، تجدون أن أسماءهم قد أثرت عليهم في معركة بدر. فأما الوليد فبداية الضعف، وشيبة نهاية الضعف، وعتبة من العتب، فحل بهم في يوم بدر عتب لا يوصف. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، جاءت امرأة فقال ما اسمك؟ قالت أنا عاصية. قال لا مع أن اسم كلام في الهوى اسم. قال لا أنت جميلة. جميلة يا رسول الله. وقال لا يسمين أحدكم ولده يسارا ولا رباحا. وجاء رجل فقال صلى الله عليه وسلم ما اسمك؟ قال اسمي حزن. أسألكم الآن وش معنى حزن؟ صعب، الحزن هو الصعب. فقال صلى الله عليه وسلم لا أنت سهل. قال لا ما أغير اسم سمانيه أبي. تدرون من هو؟ والد سعيد بن المسيب عليه رحمة الله الذي ذكرته لكم قبل قليل، والده. قال اسمي حزن. قال صلى الله عليه وسلم لا أنت سهل. قال لا لعله حديث عهد بإسلام. قال ما أغير اسما سمانيه أبي.
يقول ولده سعيد من كبار التابعين: فلم تزل الحزونة فينا بعد. ظل الحزن يلاحق هذه الأسرة إلى أن انقرضت. قال الرجل الشاب لعمر: يا أمير المؤمنين، اختار لي أقبح الأسماء. قال: وش سماك؟ قال: سماني جعلا. تعرفون الجعل؟ في ناس يسمونه في اللغة يسمى الجعل، ويسمى الخنفساء، ويسمى الجعلان. وفي اللغة العامية، في اللهجة العامية خاصة عندنا في الجنوب، نسميها أبو جعران. تعرفون أبو جعران؟ أنا شفته وأنا أرعى الغنم لما كنت صغير، أكرمكم الله، يصنع من روث الدواب أو من الروث يصنع مثل كرة التنس الصغيرة ويدفها. الشيبان أتصور أنهم قد رأوا مثل هذا المنظر وهم يعني في الحلال يشتغلون. يدفها بيديه. هل يدفعها بيديه أم برجليه؟ أجل ما عندكم خبرة. لا بيديه ولا برجليه. أيوة، شفت أنت؟ يعني عندك فراسة ما شاء الله تبارك الله. يدفعه بأنفه. شوفه يمشي يدف الروث بأنفه، فإذا جاء على طلعة رجليه أقوى من أنفه، في لف ويدف برجليه، يطلعها برجليه لراس الطلعة، فإذا استوت عاد يضع أنفه في النجاسة. يقول الجاحظ في كتاب الحيوان عن هذا، يقول: هذا الحيوان غريب، إذا شم رائحة المسك يموت في العين، يعني في اللحظة يموت وينطرح كذا ميت ما في حركة، فإذا أعيد إلى الروث دبت فيه الحركة والنشاط وانطلق. يقول الرجل الشاب: يا أمير المؤمنين، ترك كل الأسماء الطيبة وسماني جعلا، فأذر الاسم فيه. قال: والثالثة؟ قال: يا أمير المؤمنين، ما علمني، ما أمن لي في البيت ثقافة واعية، تربية نظيفة، ما أمنها لي في البيت. فالتفت عمر إلى الرجل وقال: وتقول عقك؟ وتقول عقك؟ اللوم عليك يا عدو نفسي. قل أنت الذي، ليست هذه دعوة إلى العقوق معاذ الله، الكلام له سياق، وهو أن يحسن الأب اختيار الأم حتى تصنع لنا نموذجا طيبا. أما إذا أسيء الاختيار نقع في الإشكال أيها الإخوة، لأن ما يسمع في البيت من الأب والأم ينطبع في الأولاد، يتأثر به الأولاد كما قلت. أعطيني شاشة حفظك الله، تأملوا معي هذه المقطوعة. ظهرت لكم؟ ظهرت؟ تأملوا هذه المقطوعة، هي قصة في منظومة. زوجان أكرم بهما زوجين، طفلهما لم يبلغ العامين، قد ساد في بيتهما الخصام، فلا هناء لا ولا سلام. يعود كالسرحان في المساء. من هو؟ من هو؟ الزوج. ويعني إيش السرحان؟ الذيب المفترس. يعود كالسرحان في المساء، فيلتقي بالحية الرقطاء. عرفتوها؟ تقول له، اسمع الكلام بين الزوج والزوجة، اسمع الحوار، اسمع العشرة الحسنة. تقول له: قبحت من شيطاني، الله يبلي فيك من بلاني. وهو يجيبها على البديهة: قبحت من شيطانة سفيهة. وابنهما أبو كم؟ أبو 2 وابنهما من الكلام يستمع، والشيء في الأحداث، يعني في الأطفال، والشيء في الأحداث قولا ينطبع، تطبع في قلوبهم هذه الأقوال والأفعال. وجاء يوم غادر البيت الولد، فتاه في بعض شوارع البلد، فاستلفتت أدمعه من مر، إذ انبرى يبكي بكاء مرا. فأقبلت من حوله جماعة تريد أن تعرف ماذا راعه، فسألوه: ما اسم والديك حتى نجيء بهما إليك؟ فهدأوا من روعه فقال، ودمعه في وجنتيه سال: أبي. يوم سألوه عن أبيه وعن أمه يعرف الآن: أبي. تبغون اسم أبي؟ أبي اسمه الشيطان،
واسم أمي شيطانة وابن الشياطين اسمي. فعجب الناس لقول الولد وكان فيما قاله لم يزد، فقام فيهم رجل ظريف وقال يكفي ذلك التعريف، إن صدق الصبي فيما يزعم لا شك أن بيتهم جهنم. أرأيتم ما يقال في البيت كيف ينطبع في الأطفال؟ فيه أب وأم يسولفون مع بعض والولد يلعب بلاي ستيشن، والولد صغير يعني عمره حوالي 5 سنوات، ما هم متوقعين أن الصغير وهو يلعب معهم في يسولفون في واحد من أقربائهم. قال الزوج لزوجته اتركيك من هذا أبو وجهين حسبي الله عليه، أبو وجهين هذا. والصغير يلعب يظنون أنه ما يسمع، حتى وإن لم يكن يلعب وهو معهم يظنون أنه لا يعي لا يدرك، لكن عنده فؤاد في الداخل يخزن كما يقال في العقل الباطن من الأفكار، من الكلمات، من العبارات، من المصطلحات ما لا يخطر لك على البال. ويوم من الأيام بعد فترة وإذا قريبهم هذا جاء يزورهم، فدخل المجلس، جاء الصغير ودخل، تعال حبيبي تعال سلم، تعال سلم، ما شاء الله عليك رجال تعال، والله سلم عليه. وبعد ما سلم وإذا الولد الصغير طال ويلف من وراء الرجال ويرجع كذا. فالرجل مستغرب حركات غريبة وملفتة للنظر. إيش بك حبيبي تبغى شيء؟ قال عم فين وجهك الثاني؟ قال حبيبي ما عندي إلا وجه واحد. قال لا والله أنا أبوي يقول عندك وجهين، إنك أبو وجهين. والشيء في الأحداث قولا ينطبع، خصامك مع زوجتك ينطبع في نفسية هذا الصغير، في نفسية هذه الصغيرة. اتق الله فيهم، لا تنشئهم على العقد، على الاضطراب النفسي، على الإشكال العاطفي. الخطوة الثالثة التسمية عند الجماع. هذا توجيه رباني من السماء. ليش؟ هل لهذا أثر على الأطفال؟ اقرأ معي الحديث في الشاشة، اقرأ معي الحديث في الشاشة. لو أن أحدهم، والحديث في البخاري ومسلم، لو أن أحدهم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن قدر بينهما ولد لم يضره الشيطان إن شاء الله. طيب كيف نجمع بين هذا الحديث وبين حديث كل بني آدم خطاء وما من أحد إلا ومعه شيطان يغويه ويضله؟ قال أهل العلم حتى وإن وسوس له الشيطان وأخطأ فإنه أسرع ما يعود إذا ذكر الله عند الجماع. وهذا توجيه من السماء لرعاية الطفولة ولدعم مسيرتها. الخطوة الرابعة سأستعجل قليلا، الأذان في أذنه عند ولادته. أنا في نهاية المطاف أريد أن أوزع استبانة وأقول من منا مشى على هذه الخطوات خطوة خطوة علشان نضع في النهاية تقييم لكل أسرة. الأذان في أذنه عند ولادته. اسمع ماذا يقول ابن القيم، يقول عليه رحمة الله: وغير مستنكر وصول أثر التأذين إلى قلبه وتأثره به وإن لم يشعر. ثم ذكر من الفوائد: ليكون أول ما يقرع أذن الصغير عظمة الله وكبرياؤه، هروب الشيطان منه ساعة سماع الأذان، مسابقة الشيطان في نخسته، لأن الشيطان ينتظر المولود يخرج من الأم حتى ينخسه في جنبه فيستهل صارخا، فأنت تسابق الشيطان بالأذان. قد يقول قائل: هو في مكان وأنا في مكان ساعة الولادة. أنا قلت للطبيب الذي أجرى للأهل عملية، قلت وقد يعني اخترت طبيبا مسلما صالحا خيرا، قلت له: أستأمنك الله عندما يخرج من بطن أمه أن تؤذن في أذنه. قال: ولك علي ذلك. وهذا مطلب كلنا نستطيع ذلك، لأن البعض يرى أنه بعيد يغفل مثل هذا الموطن. الخطوة الخامسة تحنيكه، تحنيك النبي صلى الله عليه وسلم لابن الزبير في قباء. وفي هذا فوائد كثيرة لعلها يعني تبسط في موطن آخر، سأختصر من أجل الوقت. الشيخ علي يقول الوقت. الخطوة السادسة حسن تسميته، وقد أشرت إلى بعض هذه المعاني. وصايا في اختيار الاسم: أن يكون الاسم ذا معنى حسن، أن يكون الاسم خفيفا على اللسان،
أن يراعى عند الاختيار الاسم أن يكون الاسم ذا معنى حسن، أن يكون الاسم خفيفا على اللسان، أن يراعى عند الاختيار مستقبل الطفل. بعضهم يستملح الاسم الآن لأن الطفل صغير، لكن إذا بلغ عمره 30 سنة و40 سنة ما عاد يركب عليه هذا الاسم، يصبح أضحوكة عند زملائه وفي مجتمعه. فليراعى هذا ولينتبه للأسماء. شوفوا هذه الأسماء التي أمامكم أسماء منهي عنها، أسماء الأصنام، الطواغيت، الأسماء المعبدة لغير الله، أسماء الكفار، الأسماء الدالة على معاني مستقبحة. تأملوا هذه الأسماء وخلونا نأخذها واحد واحد. طيب، أمامي الآن مجموعة من الأسماء كنت أريد أن يعني أتباسط أنا وإياكم في معانيها ونسأل عنها، لكن الوقت طويل، سأتجاوز، الوقت قصير أقصد، وأنا أطلت. حلق رأسه والتصدق بثمنه، كل هذه معاني على صنعة هندسية. العقيقة عنه، الخطوة 9 ختانه والأثر في ذلك، الخطوة 10 تلقينه عند النطق كلمة التوحيد فقد كان السلف يفعلون ذلك، الخطوة 11 إرضاعه إلى الحولين، وفي الإرضاع فوائد عظيمة ذكرها أهل العلم وذكرها الأطباء بعد ذلك. الخطوة 12 تثبيت قواعده من الولادة إلى السادسة، من الولادة إلى سن السادسة. 13 أمره بالصلاة عند 7، ثم ضربه على تركها عند 10، ثم الخطوة 15 التفريق بينهم في المضاجع، وفيها معاني كبيرة جدا يتحدث عنها الأطباء وأهل العلم. الخطوة 16 تفعيل طاقاته كلها. كيف تفعل طاقة ولدك؟ تأمل معي هذا الشكل. الحقيقة كان ودي أطيل في مثل هذا الموطن لأنه مهم جدا والشرح عليه في غاية الأهمية. هذه سيارة تكونها أجزاء أساسية وثانوية، ولا تمشي السيارة إلا إذا اشتغلت كل أجزائها. الصغير مثل السيارة فيه أجزاء يجب أن تعمل عليها أنت أيها الأب. تأملها وأنتهي الآن دقيقة واحدة. هذه السيارة فيها ماطور وفيها خزان وقود وفيها أجزاء كثيرة. تربيتنا للصغير أجزاء كثيرة. أول أجزائها التربية العلمية. 2 التربية الإيمانية. كيف نربي أولادنا تربية إيمانية مقصودة في البيت؟ التربية العبادية، الأخلاقية، الاجتماعية، الاقتصادية، العقلية، النفسية، الجسمية، اللغوية، الجمالية، الغذائية، الصحية. هذه أجزاء لابد أن تشتغل على عمل علمي في البيت. وهذه يعني صورة أخرى لها، وهذه صورة ثالثة لها. السؤال الجوهري: كم جزء من هذه المنظومة يعمل في بيوتنا وفي مدارسنا؟ من منا يربي أولاده التربية العقلية، يعلم أطفاله كيف يفكرون؟ من منا يعلم أولاده مهارات البحث العلمي؟ أنا أتحدث عن الآباء وأتحدث عن الأمهات، المعلمات والمعلمين، أتحدث عن المعلمين والمعلمات والمديرين والمديرات. من منا يربي أولاده في البيت على مهارات البحث العلمي؟ يا مثقفين يا متعلمين. من منا يقول لأولاده وبناته تعالوا إلى عمل علمي نتعلم فيه مهارات البحث العلمي ولو كان في الوقت متسعين؟ من منا يقول لأولاده وبناته تعالوا في البيت على مهارات البحث العلمي؟ يا مثقفين يا متعلمين. من منا يقول لأولاده وبناته تعالوا إلى عمل علمي نتعلم فيه